بيبكو هو المحل اللي اختاريت اليوم انني ندير لكم فيه جولة اللي كنتمنى ان شاء الله البنات تنال الاعجاب ديالكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخواتي مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، ان شاء الله يلقاكم يا ربي هذا الفيديو بخير وعلى خير، تكونوا في صحة مزيانه نتوما وليداتكم وعائلاتكم ووالديكم، ويكون ال moral طالع، وان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. ما تنساوش تدعموه باللايكات ديالكم بطبيعة الحال اللي عجبكم، وما تنساونيش بتعليقكم، وايضا تبارطاجيو الفيديو باش هكا تعاون الفائدة. هذا الفيديو هذا البنات غادي يكون مميز، غادي يكون مفيد بزاف للناس اللي كيقلبوا هكا على حويجات ديال الوليدات الصغار ديال من ال bébé، يعني من صفر وانت طالع، كيكونوا هكا اثمنه مناسبة، حويجات اللي غزالين وديال هذا الوقت ديال البرد. كما كتشوفوا اول حاجة بديت بها هاد الحوايج هادو ديال ال bébé اللي كيكونوا زوينين صراحة، جوج pack فيه جوج ديال السريولات وجوج ديال التريكويات بثمن ديال 6 اورو. تا هما كاتبين يعني بلي انه prix waouh، يعني واحد الاثمنه اللي واو صراحة مناسبة بزاف بزاف. وايضا السريولات تا هما pack فيه جوج. اللي عجبني البنات وهو هاد السريولات هادو كيكونوا سخان، يعني مقطنين بزاف من الداخل وسخان بزاف، وراه الحوايج ديال بيبكو راه معروفين بانهم زوينين، واخا الثمن ديالهم كيكون ناقص يعني بدون تخفيضات، يعني مازال عاد ما بداوش التخفيضات عندنا هنا في اسبانيا في راس السنة، ولكن بيبكو هي معروفة بالاثمنه ديالها كتكون مناسبة، يعني بحال بريمارك بلا يعني ما كتستناو التخفيضات كيكونوا الاثمنه مناسبة. ومع جا راس العام فدخلوا حويجات جداد وحويجات بزاف صراحة، كما كتشوفوا داكشي صراحة خطير بكل الاحجام، اللي كتقلب على ديال الوليدات ديال البنيتات، شاندالات بزاف، يعني تونيات كاين بزاف لا للبنات ولا للولاد، حتى هما باثمنه مناسبة. شوفوا البنات هاد ال conjunto اولا هاد الطقم كيكون هكا جا زوين، فيه السروال والقمجه ديالو، فداروا له 10 الاورو. دائما الثمن كيكون هو الثاني، لانه حنايا هنا كنتبعوا الاورو بطبيعة الحال، فكيكون الثمن هو الثاني اللي مكتوب تما ماشي الثمن الاولاني. هنايا كما كتشوفوا يعني كاين داكشي ديال كما عندهم هما يعني راس السنة، فكيدخلوا حويجات اللي فيهم هكا صور و dibujos ديال هاد الوقت هذا ديال راس العام، وايضا كيكونوا حويجات اللي ما فيهمش يعني داك الرسم ديال النضال اولا ديال النبيضات. هنا كما كتشوفوا البنات هاد التريكويات ديال باتمان حتى هما سخان صراحة زوينين، الثمن ديالهم رائع بزاف صراحة، واحد الثمن اللي مناسب كما كتشوفوا. غادي نوري لكم عن قرب. فالثمن ديالهم 4 اورو 50، 4 اورو 50. تريكويات اللي سخان رائعين هكا، هادو ديال الوليدات ماشي ديال البنيتات، ديال الوليدات. الجواكت حتى هما كاينين. شوفوا البنات هاد السراول اللي بغا ياخذ تريكو السروال ديالو راه كينقاموا بجوج بثمن مناسب، والجاكيطه ديالهم كدير هنا جاكيطه ديال 12 اورو كدير البنات، فهي جاكيطه سخونة والثمن ديالها صراحة زوين ومناسب. وكاين بزاف ديال الحويجات. المهم البنات راه حاولت نصور لكم، فانا ما عنديش يعني واحد الخبرة طويلة كيفاش كيتصوروا الفيديوهات هكا في المحلات، فقط كندير لكم هكا جولات خفاف، لانه كي البنات بزاف كيقولوا لي بغينا جولات في هاد المحلات اللي كيكون الاثمنه ديالهم هكا رخيصة ومناسبة. سمحوا لي البنات. صافي شوفوا البنات السراول كيفاش دايرين، كيكونوا من الداخل مقطنين، زعما صراحة داكشي واعر بزاف، وجابوا حوايج بزاف بزاف يعني تبارك الله، يعني جابوا حويجات بزاف. فحنايا في المدينة حنا اللي كنسكنوا فيها راه كاين شي ثلاثة ديال بيبكو، يعني ديال المحلات ديال بيبكو كيكونوا ثلاثة. كاينه وحده في centro comercial الكبير، كاينه وحده حتى هي جات داروهم جداد، كانت وحده داروها جديدة حدا السي ا، وزادت فتحت وحده اخرى جديدة هي هذه. داكشي الصراحة واعر عندهم كما كتشوفوا، اثمنه مناسبة لا للبنات ولا للولاد. الحويجات ايضا كاين شوية ديال الرجال وشوية ديال النساء، ولكن ماشي بزاف، ما كيكونوش يعني الكسيوات ديال الناس الكبار كما كيكونوا ديال البزاوز الصغار. هذه عاوتاني واعرة، ال vestido هذا ولا هذا اللباس هذا زوين، الثمن ديالو كنظن غادي دابا نشوف شي 9 الاورو هكاك الثمن ديالو، صراحة رخيص بزاف، يعني تكسي وليداتك بواحد الاثمنه هي مناسبة، وكيبقى يعني الجودة مزيانه، راه ماشي شي حوايج اللي ما مزيانينش ولا، يعني هذا المحل راه معروف وتبارك الله كانوا فيه الناس بزاف اللي كانوا كيتقداو. وهنايا شوفوا البنات عاوتاني الحوايج، داك السروال ديال ميني تا هو واعر بزاف، ميني ماوس. المهم داكشي مهم كيكون عندهم زوين بزاف بزاف كما كتشوفوا. وداكشي هنايا عاوتاني هادو اللي كبار شوية، يعني البنات الكبارات واحد شوية، هادو ابتداء من 4 اورو، يعني desde 4 euros، يعني كتبدا من 4 اورو نتا طالع. تبقاو تقلبوا في ال ticket وتشوفوا. اللي عجبني يعني في هادو انهم كاملين مقطنين، يعني كاملين ديال البرد، حويجات يعني ديال المشتى، ثمن مناسب كما كتشوفوا لداخل سخان. رائعين. يعني اليوميات كتعرفوا بان الوليدات كيحتاجوا الكسوة بزاف، لانهم يعني مع المدرسة مع الرياضة يعني داكشي كيتقطع في الساع، يعني خصوصا هذوك السريولات كيتقطعوا دغيا، فداكشي علاش يعني كيحتاجوا بزاف هكا. ويعني والثمن راه مناسب كما كتشوفوا. هادو حويجات ديال fiesta ديال المناسبات كما كتشوفوا، اللي كيبغي داكشي يبري فراه هادو حتى هما زوينين. كاين فالديات، كاين بزاف د الحوايج. المهم هاد conjunto هذا حتى هو واعر بزاف صراحة، عجبني، نظن في اللبسه غادي يجي زوين. هذا داروا له 9 الاورو هو السروال ديالو كما كتشوفوا، جا في اللون يعني كحل ما بين الكحل وال gris، جا اللون ديالو زوين. الكاميرا ما عطاتوش حقه صراحة، عجبني، كنظن انه ملي غيتلبس غادي يكون زوين كما كتشوفوا. المهم جولة خفيفة بزاف، حيدت الصوت الاصلي بطبيعة الحال، لانه كيكون اولا كتكون الموسيقى واللي هي شي خطرات كتكون ممنوعة يعني في يوتيوب، وايضا كيكون الضجيج والحس ديال الناس وداكشي، فداكشي علاش كنحيد الصوت الاصلي. شوفوا البنات هنا عاوتاني 2.50 لهاد التريكويات هادو اللي لتحت، يعني حتى هما كاتبين تما كما قلت لكم واو، يعني انهم اثمنه اللي مناسبة، داكشي رخيص. فاللي بغات تمشي وتشوف، واذواق تختلف وكل وحده شنو كيعجبها، ولكن كنركزوا دائما على حوايج يكونوا زوينين والثمن حتى هو يكون مناسب، يعني في المتناول ديال الجيب ديال كاع الناس. ودائما الناس كيطلبوا منا فيديوهات اللي كيكونوا هكا في المحلات اللي كيكون الثمن ديالهم ناقص، يعني والله يحسن العوان لكل واحد والظروف ديالو. وشوفوا البنات هنايا هادشي عاوتاني ديال البنات اللي شوية كبارات في العمر، هنا كنظن يمكن حتى ل 14 سنة ولا 15 سنة موجود، يعني هكا حويجات بحال هاد التريكويات عاوتاني سخان، كيجيو طوال شوية، عجبوني انهم طوال شوية ماشي قصار، جاو طوال جاو زوينين هكا البنيتات اللي كيديروا الفوناره اولا الفولار. صافي شوفوا البنات داكشي واعر بزاف، حتى يعني كاين حتى الوانطيسات اولا كاين ليغويات، كاين شواشي، داكشي المهم داكشي ديال البرد كامل راه كاين، من بونتوفات من كلشي. ودرت لكم واحد الجولة خفيفة حتى الجهة ديال الحوايج، لانهم عندهم حتى الماء عند الكوزينة، المهم ما عندهمش بزاف ولكن عندهم واحد شوية واحد البركة خفيفة. قلت مادام جيت نصور حتى ديك الجهة، لانه بزاف ديال النساء وبزاف ديال الناس كيعجبهم ديك المعينات وداكشي ديال المطبخ، لانه تا هو كيتحتاج بزاف. فشوفوا البنات هنايا درت لكم واحد الجولة راها غير خفيفة، يعني فيديو ما حاولتش انني نطولو بزاف، وان شاء الله الا عجبكم هذا الفيديو فيمكن انني ندير لكم فيديوهات اخرين نوريكم المشتريات اللي كناخذ من تماك وداكشي اللي كيعجبني واللي ما كيعجبنيش بطبيعة الحال، نشارككم معكم كلشي. هنايا كما كتشوفوا هادو حويجات ديال المطبخ، كاين بزاف ديال الحوايج، هادشي اللي كيموت على الحلويات فهاد البلاصة راه تناسبو بزاف، فيها كلشي، فيها مقالي طناجر، دوك les moules ديال الكاب كيك، المهم داكشي واعر. هاد الطباصل جابوهم جداد، هادو ديال بطبيعة الحال ديال راس السنة. عجبوني هاد المنظمات عندهم 2.50 صراحة زوينين هكا، جاو فيهم بحال يعني مفروقين، جاو واعرين. كاين الالوان اللي بغات الكحل، كاين الازرق، كاين يمكن ال gris، وكاين داك الخضيضر. هادو شوية ديال الفناجل ديال تاهما ديال القهوة، الكيسان. المهم بالنسبة لهما الثمن ديالهم طالع شوية على اكسيو، بالنسبة للمواعن عندهم شوية طالعين في الثمن على اكسيو، ولكن تاهما عندهم حويجات يعني الثمن ديالها مناسب. كل مرة شنو كيحطوا، شي من خطرات كيحطوا يعني ofertas بزاف، وشي من خطرات ما كيكونوا يعني على حسب يعني انت وشنو كتلاقاي، كما كاع المحلات يعني ضروري كل مرة كتلقاي شي حاجة منقصين فيها، شي حاجة حطوها جديدة كيكون الثمن ديالها باقي طالع وانت غادية. والناس اللي كيمشيو بزاف راه كيجيبوه ميزات اللي كيكونوا بثمن رخاص، فانا ما كنمشيش بزاف هكا غير مرة، فممكن اللي يمشي دائما راه غادي يصيد يعني هوتات كما يقولوا، يعني غادي يصيدوه ميزات اللي كيكون داكشي رخيص وكيجيبوا حويجات اللي زوينين والثمن ديالهم رخيص. فشوفوا البنات هنا عاوتاني داكشي ديال الفط، الفط بالاحجام ديالهم، الكبار الصغار، ديال الكوزينة، ديال اي حاجة يعني موجود، ديال اليدين، المهم الالوان اللي بغيتي موجودين الصراحة، اللوينات زوينين. هادو عاوتاني هكا ديال الصابون ديال اليدين. هادي البنات كنت خديت بحالها هنا وتهرست لي، طاحت وتهرست غير كطيح كتهرس، يعني ماشي متينة بزاف. هادو عاوتاني les tapis صغيورين، هادو عاوتاني اللي المهم منظمات، المهم داكشي عندهم اشكال وانواع. هاد الجهة هادي كيحطوا فيها الحوايج ديال اعياد الميلاد والمناسبات كما كتشوفوا، وحاطين هنا قدامهم هاد البواطات الكبار، بواطات صغار. المهم الاحجام بزاف، كاين بزاف ديال الاحجام، يعني كل واحد كيختار داكشي اللي كيناسبو. وصافي البنات. عاوتاني هنا هاد الشبيكات صراحة عجبوني هادو، واخا صغيورين شوية على حساب الثلاجة. هادو راه غير 50 سنتيم البنات الثمن ديالهم. كما شفتوا حويجات ابتداء من 50 سنتيم وانتي طالعه، وفي الحوايج عاوتاني من 2.50 وانتي طالعه. داكشي زعما واعر بزاف. شوفوا البنات عاوتاني هادشي، حنا كنموتوا على داك اللون الذهبي في الحوايج وفي اي حاجة كتشوفي داك اللون الذهبي سبحان الله، في المواعن، في الديكورات كيغويك داك اللون، كتمشي عنده direct. كما كتشوفوا هنا كاين عاوتاني الشمع الاشكال والانواع. كاين الشمع اللي كيكون يعني فيه رائحة كتشعليه وكيطلق ريحه زوينة في الدار، وكاين هذا ال simple صراحة الثمن ديالو مناسب، وهذا هذه اللي زيد في يدي كدير 1 يورو وطويلة وزينه. وكاين هذوك الطوال اللي هكا اللي كيبغي يستعملهم ينقش عليهم اولا كيديكوري بهم هو، يعني كتديري عليهم واحد décoration وكديريهم في الدار ديالك، يعني انت اللي كتخدميهم. كاين الاشكال بزاف. فالبنات الفيديو حاولت انا ندير فيه كل شيء. في اخر الفيديو البنات كما كتشوفوا فت على ديك الجهة ديال الحوايج ديال الناس الكبار، يعني ديال النساء، فما كانش صراحة بزاف. فكنتمنى البنات هذا الفيديو يعجبكم، ما نكونش ثقيلة عليكم، طبيعة الحال نكون خفيفة على قلوبكم. دعموا القناة بلايكاتكم الى عجبكم المحتوى. اكيد كانت معكم اختكم غزلان من قناتكم cuisine بنت عيشه. كنتمنى ان شاء الله يا ربي نتلاقى بكم فيديو جديد، وصفات جداد، ايضا جولات جداد ان شاء الله باذن الله. كونوا دائما في الموعد، ما تنساوش تفعلوا الجرس باش توصلوا دائما بالجديد. والبنات اللي ما مشتركينش يشتركوا في القناة، ودائما كما كنقول لكم فعلوا الجرس البنات باش توصلوا بالجديد. نشكركم على المتابعة ديالكم، نتلاقى بكم فيديو جديد. السلام عليكم.